السلام عليكم الخوت الخواتات، لاباس عليكم؟ واش اخباركم نتوما؟ مزيانين؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وديما بصحة مزيانه. قبل ما نبدا هذا الفيديو هذا، شكرا لكم كاملين، لا الناس اللي داخل ارض الوطن، لا الناس اللي خارج ارض الوطن، لا الاخوة العرب، الناس ديال الجزائر، تونس، النواحي تا هما، شكرا لهم كاع. وشكرا كاع الناس اللي على برا والدول الشقيقة والدول الاوروبيه، شكرا لهم كاملين. شكرا لكم حتى نتوما حيت خليتو التعاليق وسولتو في هاد الناس مساكن وكيبقاو وعزيتو الناس اللي توفاو، تا هما تنطلبوا لهم الرحمة يا ربي امين، راهم من الشهداء، الله يرحمهم يا ربي امين. والناس اللي باقين كيجبدوا من الناس، تنتمناو ان شاء الله يكونوا بخير وعلى خير. هادشي هو اللي كاين. وشكرا كاع الناس اللي مشاو من المغرب كاع، لا الناس مساكن اللي كيتعاونوا، لا جمعيات لا بلا جمعيات، كلشي كاع الناس. وبحر عرفنا النيت بحر عرفنا النيت الروح ديال الشعب، عرفنا الناس مساكن تجندوا دقه واحده، شكرا لهم كاملين. شفنا فيديوهات صراحة ما كنتش متوقع الناس مساكن غادي يمشيو بحال هكذا، وما كنتش متوقع اي واحد. الناس كاين المسكين اللي جاب غير les couches، الناس اللي جاب غير جاب الحليب، دا الجمعيات، دا البلايص اللي كيجمعوا فيه مساكن، شكرا لهم كاملين. والصراحة خديت هاد البادرة هادي انا وشي دراري النيت، وتا حنا ان شاء الله. علاش المدينة ديالنا سوق السبت صراحة مشاو تقريبا، راه مشاو شي ناس، مشاو شي كاميونات. حنا بحرا شفنا النيت الدراري اللي كنجمعوا. وان شاء الله هذا الفيديو هذا كنبغي نوجهوا للناس سوق السبت والناس ديال النواحي، اللي مسكين اللي بغى يعطي شي حاجة، اللي بغى يجيب شي حاجة. انا ما تنقولش لكم الفلوس لا شي حاجة، اللي بغى يجيب ولو عنده شي حاجة يهزها من الدار، ولو مثلا مانطات، ولو بغى يشري شي حاجة ويجيبها، غادي نعت لكم البلاصة فين كاينين، فين كنجمعوا، وجيو مرحبا بكم. انا ما كنقول لكم لا فلوس لا والو، جيبوا اللي عندكم، اللي غتشريو جيبوا حطوه، جيبوا حطوه، واللي بغى يمشي حتى هو مرحبا به. هادشي هو اللي كاين. صافي، اتصلت بيا مسكينه واحد المتتبعه كتسول، نعت ليها البلاصة فين، ودابا غادي نمشي عندها ان شاء الله، نشوف الدراري وغادي نجيبو اللي قسم الله مسكينه. ولو الواحد يعطي غير بالقليل، يعطي غير بالقليل، ولو عندك 50 درهم باغي تصدقها تمشي تشري شي حاجة. اتصلت بيا واحد المتتبعه، المهم راه عندي شي حاجة مسكينه، جاب شي وسيد وشي بونجات مضربات صغار، غادي نمشيو غادي ناخذهم من عندها. كما قلت لكم الواحد واخا يعطي غير من القليل، يجيب غير الماء، غير 10 القرعات، 6 القرعات اللي كان، راه هادي راه صدقه. وهادشي هو اللي كاين. دابا غادي نمشيو غنتحركوا ان شاء الله، نجيبو داكشي من عندها. انا جيت هنايا، جيت بالموتور ديال livreur، وجيت السيدة اللي صونات ليا، جيت ناخذ من عندها داكشي، ولكن ما غاديش يجيو هنايا بالموتور، صونيت على الدري غادي يجي باش يعاونني. بالنسبة للناس ديال سوق السبت، اللي الناس اللي ما قدوش يخرجوا ولا يعني ما قدوش يتحركوا، نجيو حتى لعندهم ماشي مشكل، غير يتصلوا بيا يقول لي البلاصة فين ونجي حتى لعندهم. واخا جيبي جيبي ماشي مشكل. صافي انا جيت، ها نتوما شوفوا، اللي عنده شي حاجة يتصدق بها، يخرج من الدار، اللي عنده شي حاجة ما بغاهاش تكون شوية مزيانه في سبيل الله لهاد الناس مساكن. شو هاد الناس راه بونجات، تسريح الحوايج والوسيد هنايا. صافي حنا وصلنا هنايا الخوت الخواتات ياك. المهم ها انتم شو تبارك الله، شو تبارك الله شحال تجمع هنايا الناس، الحمد لله. كاين اللي جايب هاز من الدار، كاين اللي مساهم، كاين اللي شاري وجايب. ها انتم تبارك الله. المهم الناس ديال سوق السبت والنواحي، انا غادي نوريكم البلاصة شنو كاين. الدرانحه حي الرجاء، حمام الشعب، ها حمام الشعب حي الرجاء، حمام الشعب، ها البلاصة راه قدام الحمام. ولا عطا شي الله. داكشي اللي عطا الله في سبيل الله. تبارك الله الناس هنايا. كما قلت لكم راه كاين الناس اللي جايب من عنده، كاين اللي عاطيه، كاين اللي هنايا المانط تبارك الله اللي هاز الحوايج من عنده. شو تبارك الله، شو شحال هادو تا هما، شوف تبارك الله شحال ديال الخير. الناس الله الا راه باقا في قلوبهم محنة وباقي الشفقة وباقي الناس تبارك الله. السكر، ها الدقيق، اتاي تبارك الله، ها شنو اللوبيا، ها كسكسو، ها تبارك الله. راه الناس والله العظيم الا باقي، والله الا المغاربة الا باقين بخير، راه السكر، راه تبارك الله. المهم اللي بغى، اللي سخا الله بشي حاجة يجي. ها حمام الشعب كما قلت لكم، راه قدامهم الناس كيجمعوا، راه غتصيبوهم تماك وعطيهم داكشي اللي قسم الله، عطيهم لي، راه تلقاو الاخوان اللي مكلفين هناك. صافي الخوت الخواتات، حنا باقيين مريحين. السي محمد ها هو مسكين تا هو قايم بشغلو، والدراري النيت ديال حي الرجاء كاملين، نماوي، سمير، كاع الدراري مساكن، الله يسر لهم. هاد الاخوان ما عرفنا السميات ديالهم تا هما. غتصيبوا السي محمد وتصيبوا الدراري هنا، كلشي كاع الناس هادشي راه كلشي ديال الحي الياسمين كاملين هنا. الشباب تبارك الله، هاد الدراري. والحمد لله بعدا راه كاين متطوعون، كاين الناس اللي مساكن اللي ساهموا، باقي الناس ان شاء الله كاين ان شاء الله، ومازال الخير جاي ان شاء الله. الناس ديال سوق السبت والنواحي راه وريتكم شنو حمام الشعب en face معاه، نقعد مع حمام الشعب، جيو حطوا داكشي تلقاو الدراري، الله يجعل لكم في ميزان الحسنات يا ربي، امين يا ربي امين. شكرا لك يا ربي امين، الله يحفظك. لا يا اخويا، حنا شي راه كاملين حنا المغاربة خصنا نتضامنوا فيما بعضياتنا. والله بالنسبة لهذا الشيء راه ماشي زعما تيقول لك كاين اللي تيقول لك لا راه معطلين، لا بالعكس، هذا الشيء راه تيبقى على مدار شحال، راه ماشي راه بالنسبة للناس اللي تيجيهم اللي كيديو الحليب وتيديو السكر راه غادي يتقادر، راه ما غاديش يبقى بزاف، ما غاديش يدوم مده طويلة. غير الحمد لله يكملوا يصيبوا الناس اخرين. شي حاجة قال لي كلشي مشى ليه وخلاو هاد القنت. سميتو صاحبي شكون تونات؟ ها تارودانت وترى فوق دمنات، راه فوق دمنات الناس، فوق دمنات الناس ما صايبه ما تفرج. شوف خاص النداء نديروا واحد ال live، نديروا نداء، دير فيديو المحلية تقول لنا البلايص، تقول لنا البلايص اللي منكوبه وقريبه من الاقليم ديال الاقليم ديالنا. دابا راه خاص تشوف، انا نشوف لكم مراد وسميتو راه كانوا مشاو، هما غادي يقولوا لنا اشنو كاين. اللي قالنا تما خاصهم بزاف تما ديال الحوايج، ما كاينش اللي وصلهم تما كاع. مساكن gendarme سفيان كانت عند سفيان وخدام تما، كان هازه سفيان، كاين اللي كاين ورجيو تما، انا نوقف معاكم تما. بالنسبة للخوت دير live الناس اللي كيجيبوا وهادي مساكن، ما بغيناش نشدو حتى واحد، لا ما بغيناش نشدو. ماشي مشكل. المهم راه الناس كيجيبوا، الله يجعل لهم في ميزان الحسنات. بالنسبة للخوت اش قالوا لي انتم الخوت الخواتات، اللي بغى يدير هذا الخير هذا قال لك باقي خاصهم الخيام les tentes، راه الناس ما لقاتش فين تبات، راه الناس اقسم بالله العظيم الى الناس مفرشه غير الخيش ومغطيه بالخيش. الله يجازيكم بالخير، حنا واقفين دابا على الخيام على les tentes، وبغاو باش يشريو ثاني القطاني. راه شفت ولكن باقي ما كافيش داكشي، غير شوية ديال اللوبيا وش سميتو، وقال لك بغا يشريو الخيام. وبالنسبة اللي تيعرف حتى شي واحد عنده كاميو ولا عنده صطافيطات ولا شي حاجة ينسق معنا فاش يبغيو يمشيو الدراري ان شاء الله، باش يمشيو ان شاء الله كاملين. هادشي هو اللي كاين. الله يجعل لكل واحد في ميزان الحسنات يا ربي امين. المهم تنعقب نقول عاوتاني الناس ديال سوق السبت والنواحي، حمام الشعب راه كاين في حي الرجاء، راه قبالتو هاد الدراري كاينين هنايا، راه داكشي باش السخار الواحد ما يبخلش وصافي. هادشي هو اللي كاين. الله يجعل اي واحد في ميزان الحسنات. تبارك الله شحال جمعوا الدراري وباقي الناس كيجيبوا، باقي نشوف واحد السيدة راه لهي مسكينه ما بغيتش نشد، راه جاية بكروسه مسكينه جايبه داكشي اللي عندها وجات حطاتو للدراري. انا دابا غندوز، كاين نوال نيت حدا حمام الشعب، ندوز نشوف نوال بعدا جيت نشوف. صافي الخوت الخواتات، انا جيت عند نوال، جيت نشوفها مسكينه، صدقات هي مع شحال هادي ما شفتها، صدقات هي مريضه بحرا، جات من فقيه صالح كتمشي دير التحاليل، الله يجيب لها الشفاء يا ربي امين. هادشي هو اللي كاين. السلام عليكم، كي دايرين الخوت الخواتات؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين مع هاد الخلعة ومع هاد الفاجعة؟ والله واش غنقول لكم، الله يرحم دوك الناس يا ربي امين. شواونا على قلوبنا والله الا لا تنشوف داكشي وتنمرض. نوال مسكينه بقى فيها الحال، دخلوا وسط راسي، بقاو فيا بزاف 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 بزاف، حرقوا لي على قلبي. عرفتي الله غالب. اش كتعاود ليا نوال؟ قالت مسكينه واحد الفيديو شافته واحد السيد قال لي واش الناس متاثرين بزاف، وتيقول لي واحد السيد تيقول تيرحب بيه، تيقول لي دخل تشرب اتاي، ياك ريح تشرب اتاي، قال لك مساكن بالزلزال وتيقول لي ريح تشرب اتاي، فرحان بيه بحال جا عندو ضيف. مساكن ديال فرحانين هذوك الناس. بالناس وعندهم الموتى وعندهم فرحانين بالناس. شوف الناس، شوف الناس راه تتجي في الدراوش، راه تتجي في الدراوش. راه الدراوش اللي تيجي الله يرحمهم مساكن، الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم. دوزت اليوم انا عند واحد الطبيبة، عاودوا لي جيراني قالوا لي راه كاينه حدا المحكمة في الفقيه بن الفقيه بن صالح ديال صالح. الجن. ايوا مشيت دوزت عندها، قالت لي سير تجيبي لي التحاليل، قالت لي التصور، قالت لي فيك عادية الماكلة. قلت لها اش بقيت تناكل؟ قلت لها راه غير الخبز واتاي والزيت الحليب خلاص، فرماج داك التخربيق الزبدة كلشي حيدته، واللحم الحوت حيدت داكشي. ال dessert وليت كنخاف ولكن عاطيه الدق ال dessert. وقالت لي ال dessert سير ماشي ديري لي مشكل واحد تيبان لي. التحليله، قالت لي راه تتشد 10 ايام، ولكن اللي عنده الماكينة راه سربيها لي، واخا الله يجيب غالية لك اختي شوية ما الشفاء ان شاء عليش. الله، الله يجيب لك الشفاء، الله يجيب لك الشفاء. قالت لي راه عاملت ليها واش بقيت كناكل راه على الخبز. بعد الوجه ديالك راه تفش انا هو اختي. قالت لي وتقدر تكون ديال الخبز، قلت لها ويلي الحساسية ديال الخبز، ونحيد هاد الخبز انا كاع اش بغيتو. مسكين الله بقيت نضحك يشافيك. معاها، قلت لها الحساسية، قلت لها ديال الخبز، قلت لها ونحيد هاد الخبز كاع اش بغيتو. والحمد لله والشكر لله، لا اله الا الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ الحمد لله والشكر لله. هادشي هو اللي كاين الخوت الخواتات. شفنا والو دابا نوض نتحرك نشوف الدراري ونشوف الناس مساكن اللي بغاو يتطوعوا، اللي بغاو يعطيو شي حاجة. المهم راه وريتكم راه داكشي باش ما سخاكم الله. الحمد لله باقين المغاربة في قلوبهم الرحمة، باقين متكتفين مع بعضياتهم والناس اللوبيا تيجيبوا القطاني تيجيبوا القطانيات الدراري خاصهم خيام تاي كل واحد واخا تبارك الله الخير موجود تبارك الله الحمد لله يا ربي، حمدنا سيدي ربي وشكرناه بلادنا الحمد لله. واخا بعض المرات تتقولي بلادنا خايبة والناس خياب والناس، ولكن ملي تجي شي حاجة صافي كلشي كيتضامنوا مع بعضياتهم والناس تيوليو في شكل هذا هما المغاربة ولا بلاش. يلا الخوت الخواتات الله يحفظكم، تهلاو في ريسكم.